إذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول من أي يقول من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون أولا أولا يرون يرون أنهم يفتع يفتن يف يفتنون يفتنون في كل عام مرة أو مرتين أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون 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 وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل وقف करें यहाँ ير पर بعض إلى هل بعض إلى بعض هل يراكم من أحد من ثم أحد من أحد ثم انصرفوا ثم انصرفوا ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا قوم يفقهون لا قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رعوف رحيم وإن فإن فإن تولوا فقل حسب الله حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه إلا هو لا إله إلا هو عليه توكلت وهو الرب الرحيم जी वहुवा وهو عرش العظيم वहुवा وهو رب العرش العظيم